سي عباس، انا العوادجي هذاك وخرني، مانيش فاهم شنو هي حكايته. كل يوم يتدخل في حكاية ما تعنيش. شبيك متخلق انت؟ وعادي باش تكون فما علاقة ود بينه وبين الاولاد، يرتاحوا معاه ويدخلوه في حياتهم الخاصة. علاش لا؟ يعاوننا، يهز معنا ظل القفة. اما خير، شنو تحبش ترتاح انت؟ نرتاح؟ كان نرتاح انا تشوف الاصلاحية شو يصير فيها. فما نظام في الاصلاحية انا اللي نطبق فيه، لازم يمشي على الناس الكل. كان سايبهم تتولي فوضى. يونس، الحقيقة مانيش شايف اللي هو مفسد النظام، بالعكس حسيت المشاكل نقصت والولاد بداوا يقربوا لبعضهم. هذا حاجة باهية هذه، هكا ولا؟ هكا ولا؟